نزلوا لي هذا الفيديو الطلاب الثالث متوسط بسرعه، ما نلحق الامتحان باكر وما بقى وقت، اقل من 12 ساعة ويبدا الامتحان. تعالوا وياي خليني اقول لكم شنو اهم الاشياء اللي لازم تسووها. الاسلامية عليها 25 درجه، شنو هن الدرجات؟ 10 الايات، 5 المعاني، 5 الاحاديث، 5 دروس الكتاب. شنو دروس الكتاب استاذ؟ مثل الصلاة مال الجنازة وكذلك الدعاء وغير المواضيع هذني، اهم ما شد الحديث وغيرها مداخل. الانشاء عليه 20 والاملاء عليه 5. الاملاء كلكم تعرفوه، اما الانشاء فتجيك عليه مواضيع عامة. احفظ لي مقدمه زينة وخاتمه زينة واكتب لي بالامتحان ورقة ونص او ورقتين بالزايد، لا تكثر ولا تنقص. هسه نجي على القواعد، عليها من 20 الى 30 درجه، والقواعد واضحة ومعروفة، وانصحكم تقرون كل المواضيع لان من كل موضوع ممكن يجيبون نقطة. الادب من 20 الى 25 درجه، وتركزون على حياة الشاعر والقصايد مالته والمؤلفات وهاي التفاصيل اللي كلكم تعرفوها. ضروري تراجعون الاسئلة الوزارية همينه تتكرر كل السنوات. بس هاي لا تنسون تتابعوني وانضموا الى قناة تيم سكاكا بالتليجرام، هواي اسئلة ونصائح جاي انزلكم بها بكل فترة الامتحانات، وان شاء الله كل التوفيق.